السلام عليكم. أعزائي الكرام، أعزائي الكرام، رحبوا معنا بالمناضل العظيم وقاهر الصهاينة والمطبعين آية الله ويحمان. مش هتكلم، مش هتكلم. احمد ويحمان اللي عايش وكيتنفس على قبل غزة قرر اخيرا انه يدير شي حركة. فضل اللي حيدير شي حل. ويحمان فاق من النعاس وقرر انه يشارك في قافله الصمود، جمع ال paquetage وبغى يقصد غزة. المهم حتى لهنا كلشي كان غادي مزيان، وتيقنا باللي بصح هاد المرة ويحمان غادي يترجل ويغامر براسو في سبيل داكشي اللي كان كيمزكنا به ديما. ولكن اش وقع؟ اسطول ويحمان غرق حتى قبل ما يعوم. ويحمان اعلن ان الرحلة ديالو حبسات وسالات وما قدرش يصمد مع اسطول الصمود، جاتو الدوخه قبل حتى ما يشدوا الطريق. وكاين مصادر كتقول باللي سالات ليه النفحه ونسى دوليبران، الساط ما قدرش على الدوخه ديال البحر. الرحلة كاملة كانت مجرد فرصة يشوف فيها التيتيز القاوري ويدير قهوة في ايطاليا في شهر 9 ويتلاقى مع اعداء المغرب ويجمع معاهم ويعاودوا يتفقوا على استهداف المغرب. وطبعا تم توثيق هذا الشيء بالصور. ويحمان خرج لنا بصورة وهو متحمس وفرحان وشاد مزيان في واحد من ابرز رموز العداء لوحده المغرب، حفيد مانديلا المعروف بالدعم ديالو العلني لجبهه البوليساريو. المناضل ديالنا هرب في اول اختبار حقيقي، سمح في النضال وفلسطين وغزة وناسها ورجع للبلاد يتخبى، نفس البلاد اللي كيقيل يحفر ليها ويدير يدو في يد الاعداء ديالها. احمد ويحمان اللي عيا ما ينكر انه ماشي شيعي. كاين شي شيعي كيسمي ولد عمر البيك ولدي الذكر الوحيد سميتو عمر. غير سمع النداء ديال كربلاء ما قدرش يقاوم، هو يحصل عاوتاني. يا حسين. الحقيقة اللي ما غاديش نخبيو هي ان ويحمان هو اكبر قوات ديال الشيعة في المغرب، هو المسؤول على تشكيل طائفة شيعية بالمغرب، هو اللي واقف على تزويج المغربيات من الشيعة وداك ال plan ديال فلسطين وغزة، غير قالب باش يقرب من الناس وينشر التشيع في المغرب. نزيدكم ويحمان اللي نهار وما طال كيعاير ويسب المغرب اللي طبع مع اسرائيل، تطبيع ديال دولة مع دولة، هو نفسه اللي كيستقبل الاسرائيليين في دارو وسط ولادو، كيشارك معاهم الفراش والغطاء. ويلا اسمع لك هادي. السيد ويحمان يسائلون بين في الاخرى واش هادشي كاين واش هادشي ما كاينش، اسائله بدوري واش ما باتش عنده جاكوب كوهين في بيته ومع مراته ومع اولاده وفي راسه تغطى بنفس الغطاء اللي تغطى به في داره. انا مثلا راني في موقع او موقف يعني عمومي. السؤال هذا سؤالك. نعم، يعقوب كوهين صديقي. بات انا غير جالس الناس. ماشي غير بات عندي 15 يوم، 15 يوم. دابا تفضل. صديقي مناضل. اذا هذاك حلال. هذا التطبيع كيفاش حلال؟ هذه راه ما دارهاش المغربي المطبع ودارها ويحمان المقاوم. الخلاصة الفيلم كامل ديال ويحمان هو تفويجه في البحر وقهوة في بورتو ايطاليا، وقال لهم رحله سعيدة مع غزة ديالكم.